بسم الله الرحمن الرحيم. يا حافظ يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد. يا باسط يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا قابض يا الله، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد. يا باسط يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا قابض يا الله، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. يا الله يا قابض، يا الله يا باسط، يا الله يا مذل، يا الله يا قابض، يا الله يا باسط، يا الله يا مذل، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا كبير يا رب، يا كبير يا رب، يا كبير يا رب، يا حفيظ يا الله، يا حفيظ يا الله، يا حفيظ يا الله. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم
لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين
وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا